لكن سأبدأ معك إذن نسيبة، وأنت في موقع شهد الغارة الأعنف في بيروت طوال الساعات الماضية، ضمن يوم من أعنف الغارات على العاصمة اللبنانية وعلى لبنان منذ أكثر من 40 عاما. تفضلي. نعم زين، الآن بلغنا بأنه تم العثور على جثتين تحت هذا المبنى الذي تواصل فرق الدفاع المدني اللبنانية منذ ساعات عمليات إزالة الركام والبحث على عدد من الضحايا الذين ما زالوا تحت ركام هذا المبنى الذي تعرض اليوم لواحدة من أعنف الغارات الإسرائيلية هنا في هذا المبنى المكون من 9 طوابق في منطقة تلة الخياط في العاصمة اللبنانية بيروت. هذا المبنى أسفر عن عدد من الضحايا وبقي عدد منهم تحت الأنقاض. قبل قليل، قبل نحو دقيقتين من الآن، تم العثور فرق الدفاع المدني، وصلت إلى جثتين، والآن وقبل ذلك كان هناك عثر على جثة، فبالتالي خلال الربع ساعة وال10 دقائق الأخيرة تم العثور على 3 جثث من تحت هذا المبنى. وستواصل فرق الدفاع المدني أيضا محاولة إزالة ما تبقى من الركام بحثا عن عدد من المفقودين ما زالوا تحت هذا المبنى. كما قلت، هذا المبنى تعرض لواحدة من أعنف الغارات التي شنتها المقاتلات الإسرائيلية اليوم على العاصمة اللبنانية بيروت. أكثر من 100 غارة شنتها المقاتلات الإسرائيلية هنا على أهداف وصفت جميعها بأنها أهداف مدنية، هي عبارة عن شقق سكنية، هي عبارة عن مبان دون أن تبلغ ودون سابق إنذار. قصفت المقاتلات الإسرائيلية هذه المباني، ولعل هذا يفسر الحصيلة المرتفعة والدموية من الضحايا. وفقا لآخر حصيلة لوزارة الصحة اللبنانية، فقد أدت الغارات الإسرائيلية اليوم إلى استشهاد 182 لبنانيا وإصابة نحو 900 شخص آخرين. الغارات كما قلت طالت مناطق مختلفة في العاصمة بيروت، ومناطق في الضاحية الجنوبية لبيروت، أيضا مناطق في جبل لبنان، وأيضا في البقاع وفي جنوب لبنان. يعني تقريبا معظم مساحة وجغرافيا لبنان اليوم كانت عرضة لهذه الغارات. الغارات هذه جاءت بعد نوع يمكن تسميته من التفاؤل الحذر الذي كان لدى اللبنانيين بأنهم سيدخلون مرحلة من الهدوء ومن وقف إطلاق النار، خصوصا مع الإعلان عن التوصل إلى اتفاق وقف إطلاق النار بين واشنطن وطهران. ولكن رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو خرج في ساعة مبكرة من صباح هذا اليوم ليعلن عن أن لبنان مستثنى من أي عملية تسوية سياسية. وبالتالي بعد ساعات شنت المقاتلات الإسرائيلية وبشكل مفاجئ غارات على بيروت، والتي كانت هي الأعنف منذ الاجتياح الإسرائيلي عام 1982. هذه الغارات شنت في ساعة الذروة دون سابق إنذار لأي من الأهداف التي قصفتها إسرائيل. ولعل هذا يفسر كما ذكرت الحصيلة المرشحة بالارتفاع، خصوصا وأن فرق الدفاع المدني لا تزال تواصل في أكثر من موقع عمليات إزالة الركام والبحث عن عدد من المفقودين لا زالوا تحت ركام عدد كبير من المنازل التي تهدمت نتيجة الغارات الإسرائيلية. نعم زين.